لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. هذا قبي عراقي، إنتاج عراقي، ما بي تلفيات، بدون تلفيات. لاحظ.